ربنا عز وجل في القرآن بيقول وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. بس حتى اللعب ليه قوانين، يعني كرة القدم ليها قانون، ملاكمة ليها قانون، حتى الاستغماية اللي احنا كنا بنلعبها واحنا صغيرين ليها قانون، لو فتحت تبقى اللعبة بايظة. فالدنيا أنا بحس إن هي لعبة ليها قانون، ولكن هي لعبة. الدليل على ده إن البيت اللي أنا بشتريه ما باخدوش معايا بعد ما بطلع من اللعبة، كأني اشتريت بيت جوه اللعبة، اشتريت لبس جوه اللعبة. هضرة بسيطة ولكن غادا تغير لك النظرة ديالك للدنيا والحياة. الدنيا لعبة، وكل لعبة لها بداية، وقت، قوانين ونهاية. السؤال هنا ماشي هي واش لعبة، ولكن كيفاش غادي نلعبوها. فاش كتولد كتدخل مباشرة اللعبة فجأة، ما كتختارش البداية وما كتعرفش النهاية. كل يوم كيدوز كيتنقص من الوقت ديال اللعبة. داخل اللعبة كتمتلك أشياء، مال، سيارة، مكانة. المشكلة ماشي في أنك تمتلك، المشكلة إنك تنسى أنها ما غاداش تمشي معاك. أي لعبة ما عندهاش قانون كتعتبر فوضى. كاين اللي كيخالف هاد القانون ولكن ما كيشوفش الخسارة اللي غادا تجيه. كتعيا، كتجري، كتنافس مع بنادم، كتنسى بعض المرات علاش جيتي لهاد الدنيا، كتنشغل مع الحياة وكتنسى النهاية. الخروج من اللعبة لحظة وحدة، بلا انذار بلا تأجيل، وتماك كتعرف الحقيقة بلا زواق بلا نفاق اللي كنتي باغي تنساها شحال من مرة. الرباح في هذه اللعبة ما متعلقش بأنك غادي تجمع بزاف، الرباح أنك تفهم اللعبة نفسها، تعيش واستمتع ولكنك لا تتعلق. لا فهمتي بأن هذه الدنيا غير مجرد لعبة، غادي تبدل الطريقة ديال اللعب ديالك، غادي تعيش بصدق وبهناء دائم. لعبة مستمرة ولكن الوقت غادي كينقص. كيفاش تلعب قبل ما تطفى الشاشة.